يا القحاطة ظهروا. جماعة، يا جماعة، هي ما أغنية يا جماعة، انتوا زعلانين ليه؟ يا جماعة، القانون ده عايز له اسم، صح؟ كده نصلح نظاراتي. القانون عايز اسم، صح يا جماعة؟ كده يا جمهوري الكريم، أنا لو غلطان قول لي إن ده أنت غلطان. الحكومة دي القانون ده عايز اسم، ولما انت تمشي ودوك للقسم هناك يكون جبت لك اسم زول، صح؟ وانا غنيت الاغنيه، لا قلت ده، لا قلت ده، لا جبت اسم زول. انتوا ليه زعلانين مني؟ زعلانين مني لشنو؟ والله انا ما سالت زول، انا ما سالت زول يا جماعه. الدنيا دي كلها مذيعات، صح؟ والبلد دي كلها صحفيات، والبلد دي ملانة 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 يا جماعة. انتوا ليه يعني زعلانين مني؟ انا ما سألت زول، ما جبت اسم زول يا جماعة. انتوا بتفصلوا كلام لروحكم، وندى لما تتكلم بتشيلوا كلام ندى بتلبسوه ليه؟ وتيجوا تعملوا زعلانين، وندى القلعة قالت لينا، وندى سوت لينا، وندى وندى وندى. وانا والله انا يا جماعة زولة مسكينة، الغنماية تاكل عشاي. انا والله الغنماية دي تاكل عشاي، زول طلة ساكت. اها غناي ده، غناي ده يا جماعة كلام بدوني لو بغنيه. طيب مالكم يا جماعة؟ أنا أسوي شنو يا جماعة؟ يا جمهوري الكريم، يا جيش، كويس؟ أنا غلطت في زول يا جماعة، أنا غلطت في زول يا جماعة. الناس ليه بتزعل مني؟ ليه ندى دي يعني محرق الناس وموجع الناس كده؟ أنا والله ما قاعدة أشاكل ولا قاعدة إناي ولا أي حاجة يا جماعة. ناس قطر جاية، والله يا ناس قطر جاية أكون. والله يا جماعة شفتوا ندوشتكم دي، الناس بيزعلوا وبيشاكلوها وبيسووها، بيقولوا ندى دي قاعدة تشاكل وندى كده. والله أنا لا قاعدة أشاكل ولا شيء، أنا أطيب زول، الله خلقني طيبة ونتي دي بيضة، ولا بعرف أحقد ولا بعرف أحسد ولا بعرف أخطط ولا بعرف ده ولا ده ولا ده ولا ده. وفي لساني ده في كلام ده ما قاعدة أسأل أي زول، لكن الناس بيحاولوا يقولوا شنو يعني. أنا ما عارفة يا جماعة، الناس تشيل صوتي وتشيل كلامي يا جماعة. وندى قالت لينا، وندى زعلتنا، وندى شاكلتنا، وندى نبذتنا. أنا ما قاعدة أنبذ أصلا، أتحدى أي زول يجيب لي بس فيديو ساكت كده ندى قاعدة تنبذ في زول. أنا ما قاعدة أنبذ أي زول، الحمد لله. ما بشيل أي ذنب زول، ما بشيل ذنب بعد في رقبتي دي حق زول أبدا أبدا أصلا. شفتوا؟ ما بشيل أي ذنب زول. بس الدعامة ديل والقحاط ديل، والدعامة والقحاط عندي أكبر سبب مقنع يخليني أقلب الدنيا في راسهم الحاصل عندنا ده في بلدنا دي. بس ده كل الموضوع يا جماعة. شفتوا أنا مسكينة كيف يا جماعة؟ شفتوا أنا مسكينة كيف؟ شغل يا أغنية. والله أنا ما في زول قاعد، ما في زول فاهمني إلا جمهوري ده، والله العظيم ما فاهمني إلا جمهوري ده. والله حبايبي وبحبكم، بحبكم انت عيوني وانتوا قلبي وانتوا كل حاجة كده لي، الله يخليكم لي. الأغنية شنو؟ رتبة رتبة بعدهم. في زول يا جماعة قال لي اقفل اللايف، رايكم شنو؟ أنا والله قوالة قاعدة أقوي لجمهوري طوالي، والله قاعدة أقوي. رايكم شنو يا جماعة؟ الزول ده نقول ليه شنو؟ انتوا يا جماعة قالوا ليك، قال لي اقفل اللايف ده، اقفل اللايف ده، اقفل اللايف ده. اوريكم حسابه يا جماعة، تردموه وتقفلوا له الصفحة بتاعته ولا اسكت؟ اوريكم. عادي يا يما الغضبان عليه يقع في جمهور نض القلعة. الله. يا الدعامة، والله أنا لا عارفة أبكي معاك ولا عارفة أضحك. الدعامة يا جماعة واثقين شديد، واثقين ثقة. الله يديني الثقة بتاعتكم دي. بالله لو سمحتي ارفعيني فوق، ارفعيني فوق. اتخيلوا بالصف، ارفعيني فوق، ارفعيني. قلت بس الحمد لله. أنا ميحن، أنا 3 سنة في الميديا دي، سنيني بتاعت فني الفاتت دي كلها كوم. في الميديا دي لدعم قوات الشعب المسلحة دي، ده شيء تاني، ده شيء تاني. يا بسم الله، شفت العجب العجاب. شغل لكم يلا أغنية شنو حبايبي. استغفر الله.